الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. الرحمن علم القرآن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله
بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله العلي العظيم. पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम या हबीब अल्लाह। मिलकर पढ़िए सल्लल्लाहु